وتعالوا ندعي بالدعاء ده اللي احنا بنحب ندعيه واحنا جايين نروح العيد. نقول لمولانا سبحانه وتعالى: يا من زينت بالسعادة الزمان فجعلته عيدا، فكان جماله علامة على المحبة والحنان، وميلادا جديدا لا تقطع عنا عوائد حبك وحنانك ووصلك، وأدم علينا السعادة بالنقاء والصفاء والبقاء في اللقاء في ساحة قربك وأمنك ورضاك وإحسانك. يا رب، يا من زينت بالسعادة الزمان فجعلته عيدا، فكان جماله علامة على المحبة والحنان، وميلادا جديدا لا تقطع عنا عوائد حبك وحنانك ووصلك، وأدم علينا السعادة والنقاء والصفاء والبقاء في اللقاء في ساحة قربك وأمانك ورضاك وإحسانك. يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين، عيدنا بجمال ودك وسعة فضلك يا رب العالمين، واملأ حياتنا أعيادا، واملأ حياتنا إقبالا عليك، واجعلنا على الدوام في ساحة رضاك وساحة السعادة بدوام نظرك إلينا بالمودة والإسعاد يا رب العباد، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين.